مشاهدينا الكرام، اليوم جيناكم بعرض جديد، الشقق اللي كتواجد في immeuble من R+2 مع جوج ديال الجيران، سفلي وجوج ديال الطوابق، finition عالية الجودة. كنتواجدوا في الطابق الأول، المساحة 86 متر. هاد الشقق اللي كتوفر على الدعم السكني جاتنا بصالون و séjour مفتوحين على بعضياتهم، وبثلاثه د البيوت وجوج ديال الحمامات ومطبخ. خليكم معايا على الفيديو باش تشوفوا جميع المرافق في هذه الشقة. تنتمنى تنال الاعجاب ديالكم هاد الشقق. هذا الصالون اللي جاينا faux plafond كما كتشوف معايا، كله بال LED و les spots، متقابل مع ال séjour. هنا l'installation ديال التلفزيون، الصباغه جاينا كلها بلاتينيه. هذا الحمام الرئيسي ديال الدار اللي جينا بهاد ال vasque كما كتلاحظ معايا، ومجلج في الحيوطه كاملين. هذا البيت الاول اللي بالبانكو. هاد الشقق راه مش ميساطيلات النهار، تيتواجد فيه بلاكار مغلف ومقسوم كما كتلاحظ معايا بلا MDF، بانكو كما كتلاحظ معايا متسع. الثمن في هاد الشقق 45 مليون الطابق الاول، الطابق الثاني ب 44 مليون، فيهم 7 ديال الدعم. هذا البيت الثاني، الاطلاله ديالو la cour، جاتنا finition ممتازة، خشب مزيان. اللي بغى يشوف هاد الشقق ما عليه الا يتصل بنا بالنمره اللي على الفيديو. هاد العرض كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. هذا المدخل الرئيسي ديال هاد الشقة. هذا المطبخ اللي جاينا مقسم بال MDF من الفوق ومن التحت، تقسيم عصري. عندك فين تسطالي الثلاجة ديالك والفران مع la hotte ديالها وماكينة الصابون. شوف معايا جينا بالرخام كراندي، نوعية ممتازة، مساحة نذكركم بها هي 86 متر، والثمن 45 مليون في الطابق الاول، الطابق الثاني ب 44. ما تنساوش الاشتراك معنا في القناة باش يوصلكم دائما الجديد في عقارات الصحراوي بفاس. هذا البيت الثالث اللي جينا بالحمام وبلاكار ديالو، finition عالية الجودة. كنتواجدوا بالمرجة قريب على الزوجة الثانية. والى فيديو جديد والسلام.